لطالما كانت أوروبا ودولها ملجأ آمنا لجماعة الإخوان طوال تاريخها، وأتاحت لها الحضن والحاضنة. ذلك أن الجماعة لطالما برعت في لعب الأدوار الوظيفية التي تقوم على خدمة مشاريع الدول الغربية وتنفيذ أهدافها في الدول العربية والإسلامية عموما. لكن مؤخرا باتت الجماعة عبئا على كثير من هذه الدول التي بدأت بالتنبه لخطورتها وارتباطها بملفات حساسة كالتطرف والإرهاب وزعزعة المجتمعات الغربية نفسها. واحدة من هذه الدول التي ضيقت الخناق على تنظيم الإخوان هي ألمانيا، التي تلقت عدة ضربات متتالية في بلاد الألمان بلغ مجموعها ما يقارب 32 ضربة في 12 شهرا فقط. شملت 8 تقارير استخباراتية حذرت من خطر التنظيم والجماعات المرتبطة به، و12 طلب إحاطة عن أنشطة التنظيم والتمويل وارتباطاته. كما قدمت بحق الجماعة 5 مشاريع قرارات للحد من خطورتها، و5 مذكرات حكومية تسرد معلومات مهمة، وجلسة نقاش في البرلمان، كلها أمور ساهمت في تكثيف الضغط على الإخوان وتحركاتها في بلاد الألمان، ووضعتها تحت مجهر الاستخبارات الألمانية وأحزابها الفاعلة في البرلمان، بالتالي تحت مراقبة الحكومة، ليكون عام 2022 هو العام الأكثر مرارة على التنظيم في بلاد الأوروبيين لكثرة ما تلقوا فيه من ضربات وصدمات، وذلك عقب قرابة 70 عاما من تواجد الجماعة في ألمانيا تحديدا، منذ أن أسس سعيد رمضان صهر حسن البنا ومعه عصام العطار أولى الخلايا الإخوانية هناك، ما قد يكون مقدمة لأفول شمس التنظيم في ألمانيا وأوروبا عامة.